مواقع التواصل الاجتماعي كانت في الفترة اللي راحت برعاية جملة يا نهار اسود وملون، وفي ليلة وضحاها أصبح حديث السوشيال ميديا في مصر واليمن ودول عربية أخرى. قفز عدد متابعيه من 80,000 إلى أكثر من نصف مليون خلال أيام، بعد أن أضحك ملايين الأشخاص في الوطن العربي بمقطع لا يتعدى 19 ثانية. صحيح. خالد عبد الله الشاب اليمني الذي يبلغ من العمر 21 عاما أو يمكن 22 عاما، حنتأكد الآن منه، وزع الابتسامة رغم ما حمله من معاناة طيلة 20 عاما. مشاهدينا، لنتعرف على خالد عبد الله وقصته باختصار ونرى ابتسامته وطرائفه التي يسحر بها متابعيه. ينضم خالد إلينا من القاهرة بعد أن نشاهد سويا هذا المقطع الذي أشهره وأكثر نشاهد. طلعنا الإقامة المصرية، صرت مصري خلاص. دحين واحد قدامي يقول له يا نهار اسود وملون، يا نهار اسود وملون، والله كان نفسي اقولها. دحين والله احبكم خلاص، سموني خالد اليمن مصر خلاص، يا نهار اسود وملون. أهلا وسهلا فيك الشاب خالد، نورتنا في ديوان بلقيس ونهارك طيب وسعيد يا رب. أولا طمنا على صحتك، إن شاء الله تكون بخير، ويدك كيف وضعها؟ إن شاء الله أحسن. والله بأحسن حال بوجودكم، وكمان حتى يدي تسلم عليكم. الله يسعدك يا رب. الله يسلمك يا خالد. طبعا انت يعني انشهرت بعفويتك وتلقائيتك، وهذا اللي وصل لكثير من الناس يعني حول العالم. خالد، انا حابه اسالك، انت لما قلت هذه الجمله حق يا نهار اسود وملون، انت كنت فعلا تحسب انه ملون يعني، ولا مثلا هي عباره عن نكته انت سويته؟ والله هو شوفي، اول يعني كيف اقول لك، مثلا تخيلي انت فرحانه، طيب يعني شيء تتمنيه، ولا يعني كيف اقول لك، شيء تتمنيه او شيء كذا، فجاه يجيك الشيء في نفس اللحظه. تعرف شعور الادرينالين هو شعور السعاده؟ صحيح. فجاه والله ما تعرف حتى تقولي، يعني حتى اللسان بنفسه يهرب منك. اللسان تلون، ايش تبي اكثر من كذا؟ فعلا كانت من أجمل اللحظات العفوية اللي شفناها. خالد، احكي لنا تجربتك الآن في مصر، كيف تفاعل الناس معك لما يشوفوك في الشارع؟ كيف بتحس أنت كمان؟ كيف حياتك اليوم في مصر؟ والله العظيم يعني لو أقول لك لين بكرة تعرفي كيف كأني بين أخواني، كأني يعني في صلاة الجمعة. طيب أنا يوم من الأيام كنت راح أصلي صلاة الجمعة، تبي أقول لك القصة من البداية؟ تفضل. أكيد. طبعا أنا لما طلعت الإقامة رحت نزلت المقطع، أنا ما أعرف إيش أسوي. بعدين إلا فجأة أنام وأصحى الناس تتصل، أمي تتصل، العالم كلها تتصل. والله كنت بهرب من البيت، كنت بسيب خالتي بهرب. لا وتهرب إلا فجأة أروح صلاة الجمعة يا خالد، تهرب وتسيب المتابعين يعني بعدين بيقلقوا عليك. أعتقد بيقلقوا علي، بس أنا كنت خايف أصلا، أنا كنت خايف، خفت ما أدري إيش صار. أصلي صلاة الجمعة الناس تبارك لي، أنا قلت واو والله والله قعدت من الفرحة. طيب والله يا خالد، هذه الشهرة المفاجئة كذا ما شاء الله، وحب الناس والقبول اللي عندك، كيف تتعامل معه اليوم؟ والله يعني أنا كأني بين أخواني، يعني شعور يعني يعني ما أدري كيف أحس بالسعادة. والله سعادة غير طبيعية، إنه مثلا دحين لا عندي أخوان ولا أخوات، بس يعني شوفي يعني كيف أقول لك، يعني شعور، والله شعور ما يوصف. والله لو أقعد أقول لك لين بكرة لين دحين ما أقدر أخلص. طيب خالد، احنا عرفنا ان انت الان بتحاول تتعلم بعض الكلمات المصرية، كمان انا حابة اعرف هل جربت اكلات مصرية؟ ايش الاشياء المصرية اللي صارت اليوم يعني اضفتها في حياتك؟ قول لنا اكثر، ايش هي؟ عندنا احلى اكله مصريه عندي. طبعا انا بعطيكي خيارات وانت اختاري منهم، واتوقع ايش اللي انا احبها. يلا قول لي. بشاميل، كشري، الاكله الثالثه على ذوقك لاني ما اعرف انا اختار الكشري. والمنتج كمان اختار الكشري. انا والله احب البشاميل. اسمعوني؟ الو. ايوه اسمعك. ايوه الو. ايوه نسمعك يا خالد. شكله في مشكلة في الاتصال.
يعني راح علينا خالد واحنا كنا بنتناقش ايش الاكله المصريه اللي يحبها. ايش طلع في الاخير؟ البشاميل. لا البشاميل لا يعلى عليها لذيذه طبعا وصعبه ان انت تعمليها، لكن الكشري سهل وبسيط ومحلات الكشري بتكون مفتوحه الا في رمضان. انا نفسي اعرف يعني اسال المصريين ليش في رمضان ما يفتحوا؟ مش عارفه والله، لازم نطرح هذا السؤال على والله المصريين. يعني اللي يروح مصر في رمضان للاسف ما يلحق يعني. طب اللي يخور برمضان كيف يسوي؟ هذه من الحاجات اللي هي صارت موسم يعني في مصر. لكن نتمنى انه خالد يرجع لنا مره ثانيه علشان نكمل معاه النقاش ونتعرف يعني على تجربته اكثر في مصر وكيف عايش حياته اليوم. كثير من الناس تتابع يعني خالد وبتحب مقاطعه على مواقع التواصل الاجتماعي، وما شاء الله يعني مقاطعه يعني تتخطى كم نص مليون، والاعداد في تزايد كبير على حساباته في مواقع التواصل. رجع لنا خالد تسمعنا؟ يا نهار اسود وملون، شكله سقط مره ثانيه. اهلا وسهلا. لا رجع خالد، اهلا وسهلا خالد مره ثانيه. ما ادري والله ايش صار، بس اعتقد النت زعلان. لا ان شاء الله لا يجيب الزعل. خالد انت طبعا زي ما سبق وعرفنا انك انولدت في السعوديه وعشت فيها، يعني بس انت اصلك يمني. هل عندك رغبه انك مثلا تزور اليمن؟ طبعا انا يعني لي في السعوديه طول عمري، فكانت اول مره لي قبل شهرين. كيف كانت هذه الزياره؟ ايش حسيت لما وصلت اليمن؟ والله يعني كان والله في قلبي يعني كان نفسي يعني ابى اطلع شعوري، ماني قادر اطلع شعوري انه بعد يعني يمكن قولي 21 سنه او 20 سنه انه اشوف يعني بلدي اللي يعني شعور يعني ما اعرف كيف افهمك، بس والله رحبوا فيني ترحيب، ويعني ما ادري والله كانت احسن ايام. انت طيب يا خالد وعفوي ويحبوك الناس من كل العالم، مش بس من اهل بلادك في اليمن. طيب انا شفت لك فيديو تنصح الناس تقول لهم لا تقولوش كلمه ليش، خليكم دائما مبسوطين. ايش سر السعاده والانبساط الدائم اللي معك؟ حاضر اقول لك من البدايه ولا من النهايه؟ قول اللي تشتي. من الوسط. حاضر، من العين هذيك من حياتي. طبعا دائما شوفوا يعني كلنا نعاني في الحياه، ما في اي احد مبسوط في حياته، حتى لو مبسوط يوم من الايام بيجي شيء يزعله، صح ولا لا؟ صح. فايش احنا نسوي؟ نقول الحمد لله يا رب، نحمد على ربي كل شيء. يعني انا لو اتكلم عن نفسي والله لين بكره ما بخلص على الاشياء اللي صارت تكسر قلبي، لكن انا اخليها يعني اخليها بقلبي واقول الحمد لله يا رب على كل شيء. فدائما لما تحمد ربك على كل شيء سبحان الله ربي يكون كاتب لك، هو يعني كاتب لك شيء احسن في هذه الدنيا. يعني ممكن انت تبى هذا الشيء، بس ممكن يعني هذا الشيء هو مضر لك، صح ولا لا كذا؟ صحيح. الله لا يكسر لك قلب يا خالد، وان شاء الله ربي بيعوضك وبيكبر قلبك. شوف سبحان الله، يمكن يعني دائما ما نقول عوض الله جميل. اليوم انت عندك ملايين المتابعين وناس من كل مكان يحبوك ويدعوا لك، لانك انت رسمت الابتسامه بعفويتك وبساطتك. ربي يخليك يا رب. والله كلامك، وترى لو مثلا مو على الهواء كنت بكيت. طيب انت متعود تدلع المشاهدين، انت يلا ما نشوف ايش بتخترع لي من اسم دلع على الهواء انا وسميه. انا وديان. طيب. وزميلتي سميه. سميه؟ طيب سميه شوفي، هو بعطيك دلع بس ما تزعلي مني. اسمعكم. ايوه. صابون يجي. لا الصوت راح يا جماعه، شو اسمع اسماء الدلع. في مشكله بالصوت للاسف. خالد تسمعني؟ خالد في مشكلة في الصوت للأسف. خالد هلا، ما سمعناش اسم دلع سمية، ايش كان؟ شوفي مثلا سمية، بس انها ما تزعل مني. لا عادي، ما بزعل نهائيا، مستحيل ازعل منك يا خالد. اعتقد ما راح تزعلي مني ان شاء الله. لو مثلا بدلك بعطيك اسم صابون ان شاء الله.
وماله الصابون رمز للنظافة. انا موافقه، خلاص من اليوم اسمي صابون. وانا وديان، يلا الله يستر نشوف ايش. انا والله شوفي، انا والله حزنان عليك يا وديان، عشان ليش؟ كذا ما نفسي ادلعك. انت اسمك اصلا فيه دلع من نفسه. من الوديان ها. اي بامبي يا وديان. يا سلام، الصابون والوديان. خلاص اعتمد. طيب يعني لو سألناك خالد ايش حلمك، ايش حيكون لما يعني لو تقول لنا ايش هو حلمك ايش حيكون؟ والله عندي احلام، يعني من كثر احلامي ما اقدر اخلص. اول حلم، طب انا وش انا ما نسوي، اول حلم ان امي تكون مبسوطه وسعيده في حياتها. يا رب دائما. وبعدين انا اقول لك ايوه، طبعاً والحلم أتمنى- الثاني؟ الحلم الثاني اني اصير رجل اعمال. طبعا احنا الان رجل بدون اعمال، بس ان شاء الله بعد هذا اللقاء نصير رجل اعمال. ان شاء الله يا رب يا خالد، تتحقق لك كل احلامك يا رب، وتكون رب. دائما حياتك كلها سعاده وعوض جميل من رب العالمين. الله يسعدك يا رب. جميل. احنا طبعا حنتابعك على مواقع التواصل الاجتماعي وحننتظر فيديوهاتك ونتابع يعني اخر التطورات اللي حتحصل في حياتك. كثير من الجمهور حابين يتعرفوا اكثر عليك. شكرا لوجودك معنا واطلالتك الحلوه وقلبك الطيب. سعدنا بهذا اللقاء معك خالد عبد الله. ربي يسعدكم يا رب، وان شاء الله لنا لقاء اخر ان شاء الله بإذن الله. باذن الله. شكرا لك. عفوا.